في غنية بدي اسجلها هلا يمكن ليكي ما بعرف على طول الفنانين بيكون عندهم حساسيه تجاه، بس انا هاي الغنية بحب اسمعها منك، هي لزميلتك بالفن العراقيه كمان رحمه رياض، نجمه وسما وغيب غيمه الكوكب كون نصير. I love this song. I love this song. بس اسمع بصوتك. I love this song. اوكي 3-2 جو. كون نصير انا وياك نجمه بالسما وغيمه، نسافر فوق ما نرجع، نعوف الكوكب وضيمه، وحدنا نطير ونعلي نجمة بالسما، نخلي نرسم بالهوى حونا، ندعي ربي ليديمة، يا اللي معيشني أحلى أيام بي يا مالي، خارطة عمري بيها عنواني، العمر لو ما نعيش بحب صافي وما له كل قيمة، نسافر فوق ما نرجع، نعوف الكوكب وضيمة. بدعت هذه كيف؟ الله الله رائعة برافو. نسيت الكلام برافو. بس حلو كتير. بتعرفي بيسعدني كتير لما أقول للفنانين غني لزميل أو زميلة، طبعا لا بيقولوا لي إنه مزكم ولا بيقولوا لي إنه ناسي الكلمات ولا هالحساسيات. وأصلا رحمة يعني من بنات جيلي ومن يعني الأصوات الحلوة الرائعة وإلها جمهور ومحبين ويعني صديقة مقربة إلي. تلتقوا بالدوحة؟ إيه نلتقي. هي يعني كانت مقيمة بعد هنا، بس بعد ما تزوجت يعني صارت تروح وتجي، فنشوفها ودائما يعني نلتقي بأغلب تقريبا الحفلات أو حفلات الزفاف يعني. الله يوفقها، البنية مجتهدة وتستاهل كل خير. أنا رح شيل